الصراحه، فهمتي، الصراحة هادشي اللي بغيت نقول لكم، ان فهمتي هاد الاعوام كلشي غالي ولا غالي، اي حاجة ولات غاليه، زيادة في السوايع ديال زادوا في الساعه، فهمتي، كلشي ولا كيهلك في المغرب، فهمتي. فكناشدوا حنا الملك ديالنا محمد السادس نصره الله، الله يطول عمره، انه يشوف في هذا الامر هذا ديال فهمتي الزيادة في الساعه، الساعة اللي زايدة راه هلكات الناس، الغلاء، فهمتي، الغلاء في كل شيء، كل شيء ولا غالي، الحوانت كل شيء العافية شاعله. ما المهم ها كيف كتشوفوا حنا دابا في يوتيوب نشوفوا هاد العام فهمتي العيد واش الناس معيدين ولا لا. انا كيبان لي اليوتيوب ما فيه والو، ما بقاش كيطلع لي حتى حاجة بخصوص العيد ولا شي حاجه، فهمتي، ما كاينش. نشوفوا هنا، زيد زيد، هبط هبط عاوتاني، كمل. نشوفوا هنايا، لا هادشي ما كاين والو. حنا نكتبوها هنايا مثلا حولي السردي، تشوفوا السردي ماذا يقولون فيه، ابتداء من 4000 درهم، 80، يعني حولي غتاخذوا ب 80، تقدر تاخذوا ب 80. Challenge-toi à venir te former et en trading sur les 15 premiers jours du mois de juin. C'est bientôt les vacances d'été et tu as besoin peut-être 5300 درهم، 5300. اللي عجبو هذا الحولي ديال الطالقه بحال ما كان يجي رشمو بحال السلعة اللي صوروا نهار السبت. السبت الحد مع 4 ديال العشية ما بقى. حولي هذا سداسي هذا، فهمتي، كبير بزاف. كيفاش بنادم دابا عاد فهمت دابا حيتاش الاعياد عوام شحال هادي الناس كتشري ديك الحولي المليح، فهمتي، اثني ولا رباعي ولا ثلاثي. دابا ولا سداسي، فهمتي، ولا هو البطل الفيلم، بطل الحلقة في هذا العام هذا، فهمتي. هو دابا سداسي هو اللي خاصو يبدا يتباع، فهمتي. حنا كاع ما كان، حنا اصلا حنا كاع العائلات ما تنشريوش حنا سداسي، فهمتي، راه معروف كنشريو اثنين ولا ثلاثة، فهمتي. يعني حولي باقي صغير وشاد واللحم ديالو فتي، ما هذا لحمو ما يطيبش، فهمتي. البيع ديالو 96، واش حنا غنقولوا ثمن وغندرجوا؟ البيع ديالو شحال؟ 96000. هذا 4200 درهم، هذا 84000. حسن وحسن، هذا شحال؟ 50000. هذا 4200 درهم. بزاف. دابا هذا حولي كبير، فهمتي، هو راه مليح، حولي مليح، ولكن راه الثمن ما فهمتي بزاف، exagéré le prix، exagéré بزاف. هذا 84000. حسن وحسن، هذا شحال؟ 5300 درهم. هذا ثمن الاخر ديالو. الاخر ديالو. 5800 درهم. سير سير. 100000 ريال، فهمتي، 119000 ريال ولا 18. وحسن. وسعيد. جديد. ديما الجديد وديما المليح. صراحة انا باش السردي ما الناس تيعجبنيش. تعرف علاش غادي تتصل. تاريخ اليوم؟ 21. 21 شهر 5. شهر 5. حنا كنصوروا الان في العشيه، ممكن في العشية. الفيديو يكون دابا، ممكن انه يكون غدا. مرحبا. اللي هو يوم 22، الجمعة 22، ويقدر يكون اليوم. ولا يكون اليوم ان شاء الله. ويكون اليوم الخميس ان شاء الله. هذاك الشيء اللي منورين كاين. بصراحه. مرحبا. حيت باش يقدر الواحد كيشوف الفيديو شوية قديم كيتصل على السلعه. كيتصل على السلعه، كاين اللي كيتصل على السلعة ديال شهر ونص، دابا مصوره في شهر ونص كيتصل. الله يسهل. السلام عليكم، بغينا كالعادة دابا حاليا مرحبا. يكون عليك السيد يقول لك ذاك الحولي بالنمره ديال مرحبا مرحبا. هذا. هذا الثمن كنطلبوا فيه 7500. خليني 140 الف ريال، وا تا الجهد هذا عندك اخويا انت واقيلا هذا، فهمتي، ما عرفتش اخويا ماذا زعما c'est bizarre، c'est bizarre هذا اللي غيشري، فهمتي، حوالي ب 7000 درهم، 140 الف ريال. ما عرفتش اخويا المقدوره الشرائية غيكون هذا الانسان هذا غيكون عايش برا، فهمتي، جاي vacances غيشري هذا الحولي 140 الف ريال. ما عمري ما شفنا شي واحد عندنا دابا في المغرب غادي يشري حوالي 140 الف ريال. اصلا نقولوا حنا الا كان riche، الا c'était une personne riche ما غاديش يزعم، فهمتي. اصلا les riches كاع مسوقين لهذا الشيء ديال العيد، يعني كيشري حوالي هو اصلا les riches راه كيفرقوا الحواله، فهمتي. ما غاديش ماشي بحالنا حنا دابا، حنا ولاد الشعب ما كنبقاو نفوكيسيو على هذا الشيء ديال الحواله الاثمنه، فهمتي، حتىش حنا مضرورين، فهمتي، حنا بغا نعيدوا لاننا ولاد الشعب. اما les riches راه ما فهمتي واحد لاباس عليه غادي يحط 140 راه غيمشي في حالته، 7000 درهم راه ماشي حاجة، ماشي شي حاجة عنده. ولكن نتوما ما فهمتكمش واش بغيتو تبيعوا مع ولاد الشعب ولا بغيتو تبيعوا مع الاغنياء، واش كتهضروا مع السنتيسي ومع المرنيسي، واش كتهضروا مع شي وزراء ولا شي حاجة، حتى راه ولاد الشعب هما اللي كيتفرجوا فيكم. من كطلب البيع الاخر، بس السيد يقول لك خلي البيع الاخر 7000 درهم. اخر واخا الله يسهل عليك اخويا، انا ما قدرتش نبقى فهمتي في الفيديو، بغيت نخرج انا بحال هادشي لانني ما قدرتش على Dans ce jeu massivement multijoueur aux possibilités infinies, à chaque saut, on s'en remet au destin. Des combats épiques. هما الحواله ديالي. معنا الدرويشه. يلا ها. شي زوين. تخلص، لا لا تخلص، لا ها 66 قديم غرض. الله يرضي عليك، ما بغيتش نبقى ندور السوق. والله تجبد لي 71. شد فلوس، الله يرضي عليك. حتى شو رق ليا جوج خرفاء، حتى شو باقيين صغار هادو، شحال؟ 71. الاخوان، هاد حد السوالم كيبان ليا ولا فيها الحبوب على الجل. هانت هانت، يا بسم الله، توكلنا على الله. شوفوا هذا شحال داه. قضية حامضه الحواله دابا هذا العام، الكسيبه فيها الامراض، فهمتي؟ ولاو عندهم فهمتي التهابات. الحواله دابا ولا عندهم الالتهابات. الانسان يرد بالو، فهمتي؟ يبغي يشري حوليه يرد بالو مزيان. شحال ديتي هاد الخير؟ شحال؟ 74، تبارك الله. 74. 74 راه. مزيان، مليح تبارك الله. مليح واعر. 74. سمعت السوق شاعل، شي شحال ديال الطوموبيلات. كاين الخير، كاين الخير أخويا. الله على مولانا. الانسان ما يفقدش الامل، باقي الخير باقي. شو راه رزقك راه كاين، فهمتي خويا؟ المواطن راه الحولي راه كاين جايك في الطريق، فهمتي؟ غير خوي راسك شويه، تعمرش راسك بزاف، راه كاين. هاد الخطوة الثانية تحية الناس شياطمه. شحال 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 عطاو؟ كاينه 90000، تا في 90، شحال تا باغي 100؟ باغي 100. ياك؟ سير، الله يسخر، الله يجيب تيسير، الله يحفظك. السلام عليكم الاخوان، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. شكرا بزاف اخوتي على les commentaires ديالكم وعلى ال support ديالكم، شكرا من القلب. عطيناك 100، 5000 درهم. 5000 درهم غالي بزاف. وهذا شحال؟ صغير صغير. 90. 90. 90 بزاف. كتسمع 190، 98. ثمن بزاف. غالي. أصاحبي. خروف هذا شحال؟ هاد البدري هذا شحال؟ شحال هاد البدري؟ 54. 54 ثمن زوين هذا ثمن. 54، ولكن نويشف شويه، نويشف. صغير. وين شي باقي واحد صغير. يكون تامر وزوين ويقنع، حنا ما بغيناش نجيو نشريو، خاصك ضروري تبقى تقلب. ضروري. شحال ديتو هذا خويا؟ تمشي السوق خاصك تدور فهمتي؟ تدور مزيان، ما تشريش من البديه، ديما حتى تشوف الاول والثاني والثالث والرابع والخامس وحتى 20 مرة كاع. تقدر حتى كاع ما دير راسك بحال ما غتشريش، ولكن في الاخير خاصك تعزل وغادي تشوف ان شاء الله راه غيكون الخير. شحال ياك؟ شحال قال لكم؟ ها الخروف، ها الخروف، شحال قال لكم؟ زوين هذا، زوين، عجبني. شد، شحال قال لكم؟ 68. انت كي داير؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ 68. كيبان في ياك؟ كاميرا كبير، انا ما عرفتش واش كيبان في كاميرا صحيح، حيت بان لي صغير انا في زوين تبارك الله، لا زوين هذا، الله يجعل البركه، مليح. بحال هذا خاصنا، بحال هذا. هي ناضين معشبين هذوك، الله يحفظك. يلا ندوروا الاخوان. خير، صحيحه، امور هانيه، سير اخويا. شحال انت كي دايرة ود الجمعه؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ 100 شحال؟ سير، الله يسهل عليك. ولد سيسه هذا شحال ابويا؟ هذا تويمر زوين هذا، اش ما فيه والو. 96. شحال؟ 66. 126، سير الله يسخر. غالي بزاف. وهذا؟ غالي غالي غالي. 110. 110. اللي حطيتي عليه يدك كيضربك الضوء. 100 كاينه 100. اوكي. دور قال لك 100 وحيد الحظيه، قال لك دور 100 وحيد الحظيه هي. كاين الولسيس الاخوان، الله الا كاين الولسيس، كاين الحبوب، بنادم يقلب الخروف مزيان كي صح. الحقيقة في الدقيق. شحال هادي انا في واحد الحولي واحد العام، والله الا لقيناه، يعني العظم ديالو مهشم، فهمتي؟ مهرس والقيح، فهمتي؟ خرج ليه القيح من العظم، يمكن تهرس لاش العيبه، ولكن ما شفناش. وراس راه عريان، الصلاة عن الانسان الصراحة دابا في هذه اللحظه، فهمتي؟ النصيحة للناس هو انهم يشوفوا قبل ما يدخلوا السوق، اول حاجة ما يشوفش الشكل ديال الحولي، فهمتي؟ ما يشوفش الشكل ديال، ما يشوفش الثمن، ما يركزش على الثمن صافي، فهمتي؟ يشوف الحولي اخوتي، فهمتي؟ ضروري يشوفوا الحولي، الجسم ديالو كي داير، فهمتي؟ الصحة ديالو هي الاولى. شوف لي، فهمتي؟ راقب لي الحولي، الصحة ديالو، واش هو en forme مزيان كيترنح، فهمتي؟ كيبان لك عرقان سخون كيتحرك، هذه راه مزيانه. عاد قلب لي لتحت وهادي، وقلب هذيك الرجلين، الكراعين، وهنايا عاوتاني في العنق، شوف ياك ما تكون شي ولسيسه ولا شي حاجه. شوف ليه السنان، اي حاجه، شوف ليه حتى اللسان ديالو، شم ليه اللسان ديالو. راه بعض المرات كيكون كياكل السيكاليم، فهمتي؟ السيكاليم كياكلو وكيكون، فهمتي، مضر بالصحه. اما اللي كياكلوا العشب راه زوينه، فهمتي؟ وعلى حساب عاوتاني الكساب اللي كيفاش كيتهلا في الخرفان ديالو. 106. 106. 106، 126. 126. كيف كتشوفوا، هذا 126 راه غالي بزاف. مع 100 و100. كيبان لي السوق من الدخلة ديالو راه دخلنا تقريبا واحد المسافه، بان لي الغلا كاين. فيه العافيه. الاخوان، كاينين شي وحدين هنا شناقه، شي شناقه. كنفرشوا لهم الحبوب العيب، كيبيعوا بالثمن غالي بزاف، كيشدوا في الخروف تقريبا شي 2000 درهم حتى 2500 درهم. راه خاص المراقبه، المراقبة ثم المراقبه. راه حنا داخلين دابا باغي نشريو خروف ب 70000، ووزير الفلاحة راه خروف ب 70000، وكاينين غير الجراتل والحبوب. مليح كاين في السوق ولا ما؟ وجراتل والحبوب، وكاينين شي وحدين على لبسوا الجلابه ودخلوا السوق. المليح واش؟ والمليح ما كاينش، كاين الجراتل، فهمتي؟ الجراتل، وكاينين شي وحدين كيبيعوا مواسم. ما كندويش مع الكساب. الاخوان، هاد حد السوالم كيبان ليا ولا فيها الحبوب على الجهد، والله الا كاين الحبوب على الجهد صح. هاد العام. وحنا راه كنشوفوا كنراقبوا ولاد الكسيبه، لا اله الا الله. هاد العام هذا كاين مشكل في الالتهابات ديال الخرفان، فهمتي؟ الحواله عندهم مرض هاد العام هذا، الحواله مرض، ما عرفتش كيفاش السبب، ما عرفتش. ها انت، ها انت، ها انت. هاد فهمتي، الماكلة اللي كيوكلوهم شوية ولا كيضيفوا ليها بعض المكونات اللي خرجت على هادشي، فهمتي؟ ديك فهمتي هذيك المكونات ديال المسرطنه ديال 450، هذه اللي كدار هادشي في المواد الغذائية راه خطيرة هادشي، فهمتي؟ راه هما الحواله راه كتبان فيهم حتى هما. شحال هذا خويا، شحال؟ حتى شغلات الماكلة ديالهم. يقولوا فيه 96، ما طواش ليه. 96 ما في والو، ياك؟ شي ثمن زوين دو من عندك اولد عمي، والله الا شارين معقول لله في سبيل الله لواحد السيده، ها شي ثمن زوين. من هدف ثمن السوق لا. لا، بان لي شوية It في شكل. blows my mind. حاولي ناقص. You could literally start your own business right now with Shopify. It's incredible. انت شوف، شوف الا شفتوا الزنطيط ديالو شو راه حاولي ما مقادش. فهمتي؟ هانت. هذا. يسر مع الناس ديال تني الشوكة راه دراوش، ها تقضي معانا صافي، الله يسخر. حي حي، صافي، السيد قال لي. باقي صغير، مزيان، مليح. 76، ها ضعيف شويه. ضعيف شويه، ماشي مشكل. 76 كاينه، ولكن راه ضعيف واحد شوية اخويا صراحه. شحال هذا، شحال؟ شحال الخير؟ شحال هذا؟ هذا 84. 84. هذا 6000 درهم، وهذا 114، وهذا 118. اييه، 118، ياك؟ كاين شي خرفان هنايا وما يسواوش داك الثمن اللي كيقولوا، واخو كان يسواو داك الثمن. غالي بزاف. مخروف ضعيف ميت ناشف كارم، بشحال بغا يحسبوا لك اللحم؟ 80000. بشحال بغا يحسبوا لك اللحم؟ بشحال كتحسبوا اللحم نتوما؟ بشحال؟ بشحال كتحسبوا اللحم؟ واش 6000، 7000؟ بشحال راه اللحم هذا؟ والله. شحال بغا يحسبوه؟ ما فهمتش انا هاد الناس. دابا هادشي، فهمتي، حيتاش الحولي، فهمتي، الا خديتيه يعني مقطع مفصل عند الجزار، راه مثلا عندك واحد 20000 ريال، راه غتبرع مع راسك، تاخذ الكبده، الكلوه، فهمتي، الفواد، الكرعين، كلشي، ويطلع لك حولي ناضي، فهمتي، يبقى لك واحد 20 يوم. اما دابا حولي تعبروا كاع تلقى فيه مثلا 40، 30، 30 كيلو فقط، وانت شاريه ب 60000 ريال. اين هو ال logique؟ فهمتي، ما كاينش ال logique في هادشي. وبالخصوص هاد حد السوالم هذا راه معليش المراقبه، قسما بالله الا خاص الناس تراقب الاثمنه هنا، ما فيه والو بزاف. ها هو بزاف، ها والله الا شاري معقول ابويا، هذا هو اللي كاين. والو والو والو. ولا صافي 65 نقضي الغرض، لا الله يربح ب 65، ها 65. ما خليت لي فين يدوي، ما نزيدو والو، الله يجعل البركه. 65، الله يجعل البركه. وهذا وبزاف، ها هو بزاف مقارنة بهذا الغلا، ياك؟ بالنسبة لهذا 65. راه 2000 درهم بزاف. راه بالثمن، ياك؟ 2000 درهم بزاف. وراه لا جيتي تدوي. مسيلمة الكذاب اللي قال لهم 1000 درهم يجي يشوفها. اودي لا اله الا الله، فين هو؟ غالي غالي صراحه، لينا غالي 65. راه قال ليه، فهمتي، قال لهم راه ما حتى هو تما الثمن ما والو، فهمتي، لان الثمن طالع بزاف. 1000 درهم حنا لقينا الدواء، 1000 درهم بغيتي ديرو في نص. الله يكبر بك، الله يحفظك ليا، الله يكبر بك، الله يحفظك، الله يكبر بكم. السلام عليكم. انا البرقانه فهمتي، غادي ناخذ ان شاء الله البرقي فهمتي، البرقي وجهه كحل زوين. الله يطول، الله يدوم العمر، الله يطول العمر فهمتي. الا كتاب، لا كتاب، لا كتاب، الحمد لله على كي كل داير؟ حال. بخير؟ ربي صحيحه، الله يحفظك، الله يكبر بك. انت كاين شي ثمن؟ اي تتشوف اخويا، لا اله الا الله. طولنا الفيديو اخوان، تحياتي لكم. المهم كيف كتشوفوا راه الحوار راه فهمتي، راه الاثمنه طالعه بزاف. كنتمناو العام الجاي يكون رخاء ويكون الحياة زوينة فهمتي، تبدل العقلية، تبدل بزاف ديال الامور، يدار واحد فهمتي، يدار واحد التقنين، واحد فهمتي. الدولة زعما تشوف هذا الشيء في هذه الامور ديال الاعياد، تشوف المواد الغذائية ودير واحد المراقبة صارمة على هذا الشيء ديال التسمم الغذائي، وتشوف حتى هاد الفلاحين يديروا فهمتي، يديروا لهم واحد التغييرات فهمتي جذرية من ناحية العلف ديال المواشي، وتهلاو في الكسابه وداك الشيء. واخنوش راه تبارك الله راه تا هو راه كان فلاحي فهمتي، واحد الوزير فلاحي اللي كان يعني كان كيعرف زعما هو انسان كيعرف في الفلاحة مزيان فهمتي. باش نكونوا صريحين، اخنوش راه كيعرف في الفلاحة ديال بصح، كيعرف الحياة ديال الفلاح من احسن صفر، هو عارف انها شنو خاصهم وشنو هو السبب وداك الشيء اللي باش يخلي الثمن يكون زعما هابط، وباش الشعب زعما يستمتع بالاثمنه الجميلة اللي غتكون رخيصة ان شاء الله. ولكن ما فهمتش، انا ما فهمتش واحد كان يطيح لي، فهمت دابا فهمتي، ما فهمتش انا دابا البرلمان شنو كيقرر في هذه الامور، واش زعما الصراعات فين اين تكمن الصراعات؟ واش الصراع ما بين الفلاحين بعضهم ولا بين الوزارة ولا الدولة؟ ما فهمتش. انت الدولة راه باغا دير واحد الحل فهمتي، الدولة راه باغا دير واحد الحل زوين، ولكن الفلاحة حتى هما فهمتي عندهم واحد الراي في شكال فهمتي، عندهم واحد الراي في شكل، يعني داك الشيء علاش كتلقاه هنا التخلويض، يعني كتلقى الفلاحة كل كيدير واحد الثمن غالي، كل كيعطي الثمن ديالو، وفهمتي هذا الشيء ما غاديش يقدر يكون في الصائب ديال المواطن، حيتاش المواطن هو الاخير، هو المشتري فهمتي. حيتاش اي حاجة كتباع كتجي جملة كتباع، كتمشي عند ال fournisseur الكبير من الاخر حتى كيجي يشريها المواطن. المواطن راه كيحط الثمن فهمتي طائل على واحد المنتوج او شي حاجة، لان شكون هو الضحية؟ هو المشتري فهمتي، هو المواطن. يعني خاصهم يديروا لهم حل باش المواطن مسكين يجي ياخذ الثمن ديالو زوين، ياخذ حوالي ثمن يعني مناسب، 40000 ريال، 50، يكون الوفرة فهمتي، الوفرة. ولكن ما فهمنا والو شنو واقع فهمتي، داك الشيء كيبقى بين الاسوار. ونتمناو من الله سبحانه وتعالى اي واحد، اي مواطن مغربي يعيد هذا العام ويعيد بصحة وسلامه وفرح، وان شاء الله يكتب ليه الله الحولي ديالو ان شاء الله.